على الحياة FM. week-end الحياة. صباحكم مزيان وبالخير مليان، صباح الطاقة المتجددة للناس الكل. نحب الناس الكل هكا تضحك اليوم، الحقيقة هكا قمت أنا منشرحة الحمد لله. إن شاء الله الناس الكل، إن شاء الله نكون قاعدة نعطيكم في الموجات الإيجابية. صبحيتكم ديما أبداوها بالخير بالتفاؤل، و surtout ثقتكم في ربي سبحانه وتعالى تكون كبيرة. إن شاء الله يتعدى نهار المزيان، وإن شاء الله ربي يقضي أشوار الناس الكل ويصلح حالكم كيما عدلتوا موجتنا على 93 في التوقيت هذايا كيما عودناكم. برجك بالصحة مع نور البيجي. برجك بالصحة. برجك بالصحة. صباحكم مزيان بالصحة مليان. أيا عدل لي الموجة شوية وركز لي مع برجك فيها الصبحية. الحمل. مش ديما نسعاو باش نبدلوا الحاجات، ساعات لازم نقبلوا بالظروف كيف ما هي ونحاولوا نوازنوا في العلاقات يا حمل. الثور. الفترة هذه انت قدام برشا خيارات وبيزيك انت الحل، مع اللي كان تختار وتعرف وين تحط روحك يا ثور. الجوزاء. الغيرة تنجم تذهب الشيرة وتنجم تهدد العلاقة، خاصة كي يكثر الشك والكلام اللي نجم ما ينفعش يا جوزاء. السرطان. عندك القدرة الكافية باش تسير الأمور تحت ضغط كبير، أما ديما زاد خليك ردد بالك وترد بالك أكثر على صحتك يا سرطان. الأسد. كما يقولوا الرزق على ربي، وكان ربي كتب لك قسم ما يفكولك حد ويحلها اللي ما ينام الليل يا سيد. العذراء. خلي روحك ouvert أكثر في علاقاتك ليامات، تنجم تقابل إنسان يدخل في حياتك اللي ترتاح له برشا، اللي تحاول تتقرب منه أكثر وأكثر يا عذراء. الميزان. ساعات l'équilibre ينجم يكون صعيب، أما ماذا بيك توازن ما بين قلبك وعقلك باش ما تندمش في المستقبل على خيارات تنجم تكون عملتهم في الماضي يا ميزان. العقرب. المعروف عليك اللي انت ثقتك في روحك كبيرة وشخصيتك أكبر، حاول تفرض رايك وروحك وين ما كنت وخلي راسك في العالي يا عقرب. القوس. شوية قلق من الروتينية ومن النهار اللي قاعد يتعاود، نجم تخرج من المعتاد وتخلق الأجواء لروحك يا قوس. الجدي. l'expérience اللي عندك والكفاءة المهنية والحياتية ينجموا يحلوا لك برشا بيبان قدامك، اعرف كيفاش تستغلهم لمصلحتك يا جدي. الدلو. صحيح اللي المناوشات والاحاديث الجانبية ينجموا يصيروا على الاصعدة الكل، هنا ماذا بيك انه تتجنب الخلافات الشخصية مع الزملاء في الخدمة وخليك ديما محبوب وطيوب كيما عادتك يا دلو. الحوت. كي تعرف روحك دلول والناس الكل تاخذ بخاطرك، حاول تخفف شوية من الطلبات اللي عندك، خاصة اللي يحبوك وما يصبروش عليك يا حوت. هذا برجكم بالصحة لليوم. نور تقولكم إن شاء الله صباحكم بنين وبكل طاقة وفيتامين. برجك بالصحة.